السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معايا جيتكم بهذا الحمام هذا بعد ما دوزنا toilette incendie وكلشي داز installation ديال الماء وفينينا الحيط مزيان، لقيناه باقي مزيان كما كتشاهدوا معايا. ما بغيناش نزيدو نشارجيو، الحيوطه مزيانين صحاح، كلشي ميزان، الحيوطه ميزان كما كتشاهدوا معايا. هنا بدينا في ال pose ديال الزليج 60 على 30 compacto laser. صراحة غيطلع زوين هاد الحمام هذا تبارك الله. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر، غتشوفوا الخدمة كيفاش طلعات، خدمة نقية مع المعلم نبيل. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، مرحبا والف مرحبا. كما كتشاهدوا ركبنا toilette encastrée كما كتشاهدوا معايا، ركبنا وضايه حتى هي encastrée. خدمة نقية مع المعلم نبيل، كلشي كيدوز نقي كما كتشاهدوا معايا. بلاصة الروبونيات كتقطع ب cycloche. واللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. ديروا واحد l'abonné، ديروا واحد التعليق كيفاش جاتكم الخدمة، ومرحبا بالجميع. شاهدوا معايا الفيديو حتى الاخر، غتشوفوا ال finition كيفاش طلع. صراحة طلعت زوينة، الحمام طلع غزال تبارك الله. كما كتشاهدوا معايا الاخوان وصلنا لل finition ديال هاد الحمام. خدمة طلعت نقية كما كتشاهدوا معايا، ال finition جا زوين تبارك الله، خدمة نقية مع المعلم نبيل. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، كل حاجة كيدوز لها ال mastic ديالها في اللون ديالها. كما كتشاهدوا هاد الزليج على شكل بلدي تا هو دوزنا ليه ال mastic ديالو على الشكل ديال اللون ديالو. كما كتشاهدوا الخدمة طلعت نقية تبارك الله. واللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. وشكرا على المتابعة الاخوان، ديروا abonner، ديروا تعليق يوصلكم الجديد، ونشوفكم فيديو اخر ان شاء الله. كملوا الفيديو حتى الاخر الاخوان.